مرحبا بكم معنا في واد لاو. السلام عليكم خوتي، في هذا الفيديو غتكتشفوا معنا واحد الشاطئ واعر بزاف في واد لاو، جا في الجنب د واد لاو، شاطئ مكاد. شاطئ مكاد الهبطة ديالو كتخلي الدخلة د واد لاو وكتهبط على الشمال كتوصل لواحد الشاطئ. انتم غادي تبقاو معايا في الفيديو غتكتشفوه، شاطئ واعر بزاف، كاين الحجار فين تسارطي، الماء نقي، كاين مطعم تما فين تاكل السردين، براد داتاي، كلشي موجود. كاين واحد البحر كيدخلوا له بفلوكة، شاطئ الحجر الصفر. بقاو معايا في هذا الفيديو باش تكتشفوا. شكرا لكم. Up in the clouds, heaven only knows where you are now. How do I love? How do I هاد البلاصة خوتي كاين هاد ال restaurant فيها كلشي، كيعدل الطواجن، يعدل الشواية، براد داتاي اللي بغيتي. جات قدام الحجرة د مكاد بالضبط. صراحة هذا شاطئ واعر عائلي بامتياز، النقاوة، الرملة ديالو نقية، الماء ديالو نقي، كاين الحجر فيه تسارطيه. صراحة بحر واعر بزاف، كنصح كل واحد جا لواد لاو يجينا هاد البلايا هادي يبحر فيها. تقريبا بحال ترغة، كتحس براسك بحال اللي في ترغة، كاين داك الحجر اللي كتسارطي منهم، ولا بغيتي تطلع للراس د هاد الحجرة هادي كتشوف واحد المنظر رائع بزاف. يا سلام على تسلق الجبال. ماشي يا اسلام، ماشي ماشي الحجرة د مكاد. سلام طالع يطلع على حجرة د مكاد، يشوف هذا المنظر الرائع. شوف شوف يا سلام، هذه هي الطريق الطلوع. ملي كتوصل الفوق كتشوف واحد المنظر ما اروعك، حاجه غريبه. هانتوما خوتي، هنا هذه حجرة مكاد، هاد البلايا هادي كيسميوها شاطئ مكاد، شاطئ واعر بزاف. يا سلام، ها واد لاو فين هي، ها هادي كاملة واد لاو. هاد البلاصة هادي كتشوف واد لاو كاملة. يمكن لا طيحتي غير تدخل شوية للواحد. شنو يا اسلام؟ لا طيحتي هي لا طيحتي مشيتي. مشيتي. نادر كي جاتك هاد البلاصة؟ واحد. أنا بعدا جالس ما نقدرش نوقف. خلاص راني كيبان لي كلشي من اليمين بالشمال. هاك هذا شاطئ مكاد. على اليمين ديالي كاينه واحد البلايه هنايا، هذه كيسميوها بلايه الحجر الصفر، هذه ما كتدخلهاش الطوموبيل، بحال داك الشكل ديال شاطئ الحوض في الجبهه، كيدخلوا لها بفلوكه. ها فلايك فينا. كتفاهم مع فلوكه كتدخلك، كتبقاي المبحر في العشية كيجيو يخرجوك. كيسميوها بلايا د حجر صفر. ها الحجر صفر فينا هو. ما هذا صراحة واد لاو واعرة بزاف، واعرة، شواطئ ذهبية كتنافس السعيدية والجبهة والحسيمة. واد لاو ما أروعك، شوف ما صافي. كيبان لك حتى شنو تحت الحجر. كيبان غير الرملة تما، كلشي. وهاد الجهة هادي شاطئ مكاد، شاطئ مكاد كتوصلو الطوموبيل، باركي الطوموبيلات كيوصلو تا بحال. كورنيش دواد لاو تبارك الله طويل طويل بزاف، واللي احتاج شي موجود، كلشي كاين. نادر جاتو الحرارة بدا كيكب على راسو الماء، كب الماء. حق صعوبة الصراحة باش وصلنا لهاد النقطة هادي، صعوبة. سلام، كيف جاتك الطريق؟ معذبة شوية، أنا قيمنيت شي كلام وصلكم فوق من هنا. رجلك طابو ياك. نادر كيف جاتك هاد الموطا هذا؟ واعر بزاف. انتم معنا في حجرة مكاد. قلت يا مصباح. ضروري نقولوها ونعاودوها باش يحفظوها. مكاد. حجرة مكاد، وهذا شاطئ حجر صفار. اسمه حجر صفار. ديك الحجر راهو صفار. لا، هذوك هما اللي هاد المناظر هادو كيفكروني بالجبهة. تشاو تشاو تشاو. تقدر تدخل تحت؟ ما صافي على قلبي. يلا غطاس غطاس. ماشي داخله. فين تما؟ كيف الظلام تما؟ تما الضو كيفاش؟ بس كتعمر. هذا شاطئ مكاد. غرواري في الصراحة. يلا رد بالك. على الآخر وعلى الثاني، عندك بحال بيسينة بلاصة. زيد. اخرج اخرج يا اسلام. صراحة واد لاو بالليل شي حاجة واعرة بزاف، اللي بغيتيها كاين. عجبني هاد الشاب هذا عامل هاد المشروع واعر بزاف، عامل flan بالأنواع، flan د الليمون، flan د اللتشين، عندو الشامية، عندو داكشي واعر صراحة، qualité اللي بغيتي عندو، ثمن مناسب، 2 دراهم 3 دراهم تاكل. تحياتي ليلو صراحة. 1, 2, 3 على مدريد اجي. انا بوغي جوج. لا. لا لا هذا الأخ يوسف من واد لاو. يوسف هو اللي دبر لي appartement، appartement نقية بزاف والثمن مناسب. كنصح أي واحد مشى لواد لاو يتصل بيوسف، هذا هو الرقم ديالو وهذه هي page ديالو. شكرا بزاف يوسف، تحياتي.